اليوم سوينا قرص بالدجاج. طبعا بيها خوش بروتين هاي، فخلينا نشوفكم شلون سويناها. طبعا العجينة هاي احنا سويناها، مو جاهزة ها. مثل ما سويناها اخر مرة. اي، والحشوه سويناها. سنوره راح تبدي تفتح، وانا احكي لكم على الحشوه. راح تفتح كل طوبايه حتى نسويها قرص. والحشوه هي دجاج وبقدونس، مو parsley؟ اي. وبصل، كلها حمسناها سويه. وانتم تحطون بهارات اللي تعجبكم. عافيه. فهسه خلينا نشوف شلون. انت مسوي هيك قبل؟ افتح، خلينا نشوف مهاراتك. تعال، انا مسوي. هاي صغيرة. صغيرة؟ هاي صغيرة. مو صغيرة ترى، اصعب ها. أيوة. يحتاج لها مهارات. فأنا انت أفتحها. ردت هاي صغيرة. راح نحط الحشوة هيجي. فرها مثل البيتزا؟ ما تصير. هسه هيك نسويها. هسه على نسويها هيك. على شكل مثلث. صارت عبالك ساندويتش. ها، مثلث، بس هسه لما نقلبها هي عدله من جوا. عاش عبالك. okay، so هسه هسه نقلبها شكلها، يعني نقدر. اي، هسه شوف. نرتبها. شوف شو حلوة هاي، هيك يسوون بال social. تخبل. تعال انت سوي مالتك، نشوف شلون راح تسويها. so نجيب هاي العجينه، okay، نحط بقى. اني سريع بهالشغلات، سريع. شوف، نجيب هذا سريع سريع سريع. شلون قلتي؟ لازم تفتحها بعد، تسوي ارقق. مو مشكلة. خلينا نقول انه هيك، شلون اسدها هيك؟ تعال هيجي. اسدها، اسويها غير شكل؟ سويها غير شكل، سويها شو ما تريد. صارت مثل هاي. اي، هسه تقدر تسويها هيك مثل كليچة. اي. شو؟ نبرمها هسه. وهسه برميها، شو بالله. okay، هسه تطويها. اي، حلو والله، احلى من المثلث. ياهو احلى، هاي المثلث لو هاي؟ هسه مثل ما تشوفون كملنا كل الحشو، ورامي سواها بالشطب. اي. وهسه يعني راح نفرشها حشيناهم مثلثات. بيض. هسه بالبيض. هسه راح نحطها بالفرن درجة 400 فهرنهايت، يعني تقريبا 200، 200 وشوية سيليزية، والمدة نشوف. لازم نضل نشيك. نضل نشيك ونشوف لما تصير هيك يعني ذهبية.